يا صاحبي انت ما تستناش حتى من اهلك اللي هم اهلك، ما تستناش منكم كلمه طيبه. الكلمه الطيبه ما تستناهاش من اهلك. نحسن من دنيتنا، نحسن مستقبلنا، نحسن. لكن انا الحاضر بتاعي بايظ، الحاضر بتاعي بايظ، اوكي ماشي، كل الدنيا ضغط عليا وانا طالع عيني وابوظ مستقبلي. الله عليك، بيرفكت. ليه؟ انا الوقت الحاضر انا في ايديا ان انا اقدر اغيره. الماضي ده خلاص. المستقبل بقى بناء على اللي انا بعمله الوقت هو اللي هيبقى المستقبل. طبعا احنا كشباب الايام دي وفي وسط المدعكه والهلاك والعبط اللي بيحصل ده كله، يجي شاب مضغوط وتعبان ويقول لك انا مفيش حد حاسس بيا، مفيش حد بيقدر التعب والهلاك اللي انا فيه، ولا بيقدر ان انا مثلا بشتغل وبدرس وبعمل وكل ده. بيقول لك مفيش حد بيقدرني، ولا حد بيحس باللي فيا، ولا حد بيقول لي مثلا زي بعضه استحمل عايش كمل، ولا بسمع كلمه طيبه حتى. والحقيقه ده فعلا في ناس بتحصل معاها كده، وبيحصل معاها اكتر من كده. طيب حلّه إيه الكلام ده؟ إحنا كشاب صغير وطالع للدنيا وبيشتغل وبيدرس وبيروح وبييجي وبيستهلك كل طاقته، وما فيش حاجة أو كلمة ترفع معنوياته. إيه الحل طيب؟ إيه؟ أنا بجد عايز أعرف إيه الحل؟ يا باشا ما حدش حاسس بيك، ده كده أنت مش هتوصل لحاجة بجد. إن أنت بتقول لي أنا ما حدش حاسس بيّا، إيه هو اللي ما حدش حاسس بيك؟ يا صاحبي انت لو قعدت تقول مثلا كل الناس عايز حد يحس بيا، عايز حد يشوف انا بعمل ايه، قدر اللي انا بعمله. محدش مفيش باش ما تبص، مفيش حد هيهتم لك، ولا في حد هيبص لك اصلا. ولكن انت تخليك ماشي في طريقك وحلمك وهدفك اللي انت عايز تحققه. اصلا اللي انت عايز توصل له ده مش سهل. فاللي انت عايز توصل له مش سهل، فاكيد الطريق اللي انت عايز تمشي له ده مش هتبقى سهل. يا صاحبي انت ما تستناش حتى من اهلك اللي هم اهلك، ما تستناش منكم كلمه طيبه. الكلمه الطيبه ما تستناهاش من اهلك. احنا في الزمن ده بقينا في صراعات وفي ضغوطات وفي كل، والحياه احنا بنعافر مع الحياه. فما تجيش تقول لي مثلا ايه اصل انا ما حدش حاسس بيا، لا والله لا، ما بص، اصلا كل واحد عنده ضغوطات، كل واحد عنده حياه عايشها، وكل واحد تعبان. فهيحس بيك انت. طيب ما مين حاسس بيا انا؟ لما انا احس بيك انت مين حاسس بيا؟ فهي بتتحسب كده صح. الشعور ان انت مثلا ان انت مش لاقي حد يحس بيك او انت تعبان ومفيش حد مقدر تعبك ده، احساس ده زي بعضه ده كده انت عامل نفسك ان انت مظلوم، او احساس ان انت بتعيش نفسك دور الضحيه، والاحساس ده مش حلو. عندك دكتور، عندك تعب، شايل اسرتك، تعبان، اي حاجه انت بتعملها، دوس يا عم على نفسك زي بعض، ودوس على نفسك. ايام هي دار ابتلاء الدنيا دي، هي دار ابتلاء. معروفه ان الدنيا دار ابتلاء، وهي مش دار خلد. انت دار ابتلاء جاي تمتحن فيها وتمشي، فانت تتعب فيها. ليه ما تتعبش؟ ليه؟ ربنا خلقك علشان تتعب وتشتغل وتعمل اي حاجه عشان تحسن نفسك. فما تجيش تقول لي ما حدش حاسس بيا، لا صح، في دنيا عايزين احنا نفوق كده ونخلي بالنا من مستقبلنا. ما تجيش والله تقول لي اصل انا حد قال لي كلمه وحشه ومش عارف انا بعمل ايه، ولا عارف انا بشتغل ازاي، ولا انا عارف مشاعري، مش عارف انا مشاعري تعبانه، هو ازاي يقول لي كده؟ انا رايح شغلي ولا رايح مدرستي ولا رايح كليتي، وواحد بيقول لي كلمه مش كويسه او واحد جرح مشاعري. وانا اصلا يعني انا تعبان وعندي كليه وعندي شغل ومش عارف ايه، وواحد في الاخر يجي يقول لي كلمه تعصبني ولا تضايقني. طب وانا ذنبي ايه؟ طيب مش ذنبك حاجه، والله مش ذنبك حاجه، بس هي الظروف حطتك في كده تستحمل. واحد قال لي كلمه زي بعض يا عم ماشي عادي يعدي، واحد قال لي كلمه مش كويسه عادي ايزي. هو قال كلمه عادي، كلمه صح، مجرد كلمه بتاثر في النفسيه زي بعض عادي ومال، بتاثر في النفسيه، انا عارف انها بتاثر في النفسيه. بس انت في حاجه اكبر من ان انت تتعب الوقت. عادي هنتعب شويه، هنتعب مش شويه، هنتعب كتير، بس هي زي ما قلت لك ضربت لا. فمعياريه ان انت تقول لي ما فيش حد بيقول لي كلمه كويسه، او مفيش حد حاسس باللي جواه، لا يا صاحبي، فوق زي بعض، فوق وفكر في دنيتك وفي مستقبلك. لكن حكايه ان انت مفيش حد حاسس بيا، طب ما انت كل ما تروح المشكله هتزيد، كل ما تقول الكلمه دي المشكله بتاعتك هتزيد. فزي بعض يا صاحبي لا، عادي مشي الدنيا.
واحد قال لي كلمه مش عارف ايه، انا مثلا استاذي في الكليه، استاذي في المدرسه مش عارف مين قال لي كلمه وجعتني، او حصل معايا موقف مش كويس او مش احسن حاجه، فانا النهارده فركش لكل حاجه، شغلي ومدرستي ومش عارف ايه. طب لا يا حبيبي، مش هينفع ده بجد. فانت حياتك كلها لازم هتعدي بصعوبات، ولازم الدنيا هتبقى ضغطات، وفي فترات مش هيعلم بيها غير ربنا، ودي كفايه جدا ان ربنا عارف ان انت بتعمل ايه. فان انت تقول لي انا محدش حاسس بيا، والله ما فيش حد بيحس بيك، ولا انا حد حاسس بيا، ولا انت حد حاسس بيك، انا عارف. بس يا صاحبي يعني احنا لو فضلنا نقول ان انت مش حاسس بيا وانا مش حاسس بيك، والناس مش حاسه ببعض، ومفيش حد، الدنيا غابه فعلا. طيب لحد امتى هنفضل نقول كده؟ طب وايه الحل من الكلام ده؟ احنا عايزين حل عملي. لكن ده كلام، يعني كلام احنا بنقول كلام، فعلا ده بيحصل، الناس جايه علينا، ماشي. ايه الحل العملي بقى؟ ايه الحل ان احنا نحله؟ ان احنا نحسن من دنيتنا، نحسن مستقبلنا، نحسن. لكن انا الحاضر بتاعي بايظ، الحاضر بتاعي بايظ، اوكي ماشي، كل الدنيا ضغط عليا وانا طالع عيني وابوظ مستقبلي. الله عليك، بيرفكت. ليه؟ انا الوقت الحاضر انا في ايديا ان انا اقدر اغيره، الماضي ده خلاص. المستقبل بقى بناء على اللي انا بعمله الوقت هو اللي هيبقى المستقبل. فبالله عليك يا اسطى، انا والله خايف عليك، بالله عليك اي حد هيشوفني، اي حد هيشوف الفيديو ده، اعمل اللي تقدر عليه في دنيتك الوقت، اعمل اللي انت تقدر عليه، بالذات لو انت شاب صغير. اعمل اللي تقدر عليه، تشتغل شغلانه واثنين. ما تقوليش اصلا ما فيش وقت، ظاهر ما فيش وقت. لو بتدرس اشتغل شغلانه مع الكليه، لو زي بعض وعندك شغل واحد ومش بتدرس وخلصت كليتك، اشتغل شغلانتين، يعني اشتغل اللي تقدر عليه عشان تحسن وقتك، عشان تحسن، عشان مفيش حد بعد كده. انت لما الدنيا تبقى معاك تمام، الكلمه اللي هيقولها لك صاحبك، الكلمه اللي هيقولها لك اي حد مش هتبقى فارقه معاك، عشان انت بقيت يعني شخص ليك قيمه وقامه، فحد اي كلمه مش هتاثر معاك. لكن انت بحالتك دي، او ان انت ضعيف ماديا، او ان انت مثلا حياتك فيها ضغوطات، وانت اصلا مضغوط بسبب الشغل ومش عارف ايه، ودنيتك، وانت اصلا نفسيتك اصلا مش احسن حاجه، وواحد قال لك كلمه ورمى لك كلمه كده، هتتعب، هتاثر عليك. لكن انا كل اللي عايز اوصلك ان انت هتتعب وهتتفرم ومحدش حاسس بيك، انا عارف، وانا مقدر جدا ان ما فيش حد حاسس بحد، وعارف ان هي اصلا يعني شعور وحش ان انت ما فيش حد حاسس بيك. بس هنعمل ايه طيب؟ يعني ما فيش حل تالت، ما فيش حل ان ما مثلا مش هروح اقول لحد زي بعضه وتعالى قول لي انا في ايه. حاجات ما ينفعش تطلب، حاجات ما ينفعش تطلب. فانت بجد، انا عارف ان انا حياتي مكركبه وتعبانه، لا ابدا احسن فيها، ابدا اشتغل على نفسي، ومحدش حاسس بيا، الله اعلم حد حاسس بيا، الله اعلم حد حاسس بيا، انا احس بنفسي، انا اطبطب على نفسي، انا اقول لنفسي قومي كفايه كده نوم، اشتغل يلا، عايزين نحسن، عايزين. لكن ما حد، مش هستنى حد يطبطب عليا، مش هستنى، ما مش مستحيل انا استنى حد يجي يعطف عليا بعد كده. لازم في ناس حواليا مستنيين انجازاتي، مستنيين نجاحي علشان ارفعهم معايا. في ناس لسه عايزين انا هبقى اشيل مسؤوليه في يوم، انا هشيل مسؤوليه وانت هتشيل مسؤوليه في يوم. مين اللي هيشيل مسؤوليه الناس دي؟ انت تشيل مسؤوليه نفسك ومسؤوليه اللي حواليك. ليه تبقى عايش على عطف الناس؟ ليه؟ عايزك تبقى تتطور، عايزك تتقدم، عايزك تبقى احسن من اليوم اللي انت فيه النهارده، عايزك تحسن حياتك باي طرق من طرق الحياه، اي طريقه شرعيه تقدر تحسن بيها نفسك، حسن بيها نفسك. وما تقوليش ضغوطات الحياه، ما تقوليش كلام الناس بيتعبني، ما تقوليش اتخطى كل اللي انت فيه ده وارمي كل اللي انت عليك، واي كلام الناس فكك، كلام الناس مين يا عم؟ كبر دماغك. طول ما انت باصص لكلام الناس، ولا انت مستني طبطبه من حد، مفيش حد، مش هتحقق حاجه ولا تنجح في اي حاجه، ومحدش حاسس بيك، انا عارف، بس ربنا حاسس بيك. خليك مع ربنا، احسن من مني ومن صاحبي ومن اي حد حواليك، احسن من اي دايره معارف ليك. يعني انت لو انت لوحدك ومعاك ومع ربنا وبتتواصل مع ربنا وتصلي صلاتك وبتظبط كل حاجه، ربنا شايفك، وربنا هيقدر تعبك والطرق اللي انت ماشيها دي وبتتعب فيها، ربنا في نهايه الطريق ده هيجزيك خير عنه، وهيعوضك بدل اللي انت تعبته اضعاف اضعاف. ربنا كريم، ربنا كريم وهيديك اكتر مما انت تتخيل، بس بشرط ان انت تشتغل، ان انت تتعب.
ان انت ما تبصش لكلام اي حد، ولا تستنى من اي حد طبطبه، ولا تستنى من اي حد يقول لك عاش، ولا تستنى من اي حد اي حاجه خالص نهائي. كل اللي انت عارفه في هدف قدامها حاجه.